الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. أعزائي المشاهدين، وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، وحبيت أوضح لكم هذا الفيديو لم يحدث في الواقع، وإنما تم تعديله بواسطة المونتاج، والكثير منكم يعرف ذلك. فما الهدف من هذا الفيديو؟ أكيد الكثير يسأل منكم هذا السؤال. هدفنا من هذا الفيديو بدل ما يكون في هذا البرنامج أغاني أو حاجات لا نستفيد منها، يكون فيها شيء يذكرنا بالذكر،
فأتمنى الجميع يستفيد من هذا الفيديو البسيط لكن له معاني كبيرة. فعزيزي المشاهد، حبيت أقول لك إذا أنت وصلت إلى هذه النقطة فأنت والله مكانك في القلب، وإن شاء الله عرفت إن هذا الفيديو مفبرك وإيش الهدف منه. أعزائي المشاهدين، شكرا لكم على هذا الدعم الرهيب، لأن فيديوهاتنا أكثرتها 10 مليون 9 مليون مشاهدة، وهذا بفضل الله ثم فضلكم حبايب القلب والروح. وأنا نقول لكم المزيد من الدعم لكي نستمر. اعمل لايك للفيديو، أكيد إنك عملت لايك من قبل، وإذا لم تعمل عادي اعمل الآن، المجال مفتوح لن تخسر شيء. اعمل اشتراك في القناة، لأن 98% غير مشتركين في القناة من المشاهدين، 2% فقط المشتركين. لو جميعكم مشتركون الآن أكثر من 10 مليون. عزيزي المشاهد، اعمل الاشتراك مع تفعيل زر التنبيهات، واعمل تعليق، عبر عن رأيك، أنا أقرأ جميع التعليقات، اكتب رأيك، إذا كان في خطأ كلمنا به، أي شيء نعدل كلمنا به في التعليق عادي، نحن نتقبل جميع تعليقاتكم. وشارك الحلقة للجميع. وإلى هنا وصلنا إلى نهاية الحلقة، تحياتي للجميع، انتظرونا في الفيديو القادم، إلى اللقاء.